وانا نكبر غير في الباكي لهنا البنك الدراري غنعاود هاد السطوره هاد جوج سطوره اللي ما بقيتش كيما كنت الواليده شفتها كتكبر عندنا بي لي جون سي نو لي ميشون كاقولو لي غون لي ري كابيرون حمرا كي الميران عندنا باي بون مشنا في الاي صحراوي كابيل كافاني كاريك فالا دا ماجيك كيبارا اشي لا كاز ثلاثه ديال رياكسيون في النهار ولاو شي حاجه عادي نورمال هادشي عادي ايزي داكشي ساهل ولا بحال شي طريطمون ديال الدواء كيعطي لهم الطبيب دابا حنا طريطمون واحد كذا واحد كذا واحد معاك في العشاء واحد في الليل فهمتي كيفاش ثلاثه هذا الثاني ولكن غيجي الثالث يجي جاي الثالث لا نحط اخوتي ودابا باش جيناهم خصنا دابا طاك الدراري اوني لا بور فير لي بيتيز واش الدراري السلام عليكم كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير نتوما كتشوفوا هذا الفيديو مرحبا بكم في نهار جديد انرجي جديده ورياكسيون جديده احسن رياكشن في مجرات درب التبان واليوم جيناكم بتراك ديال داك مود داو ساكسا تراك اللي عاد نزل دابا وجينا نديرو حنا دابا وفلان وكذا وتسناو ديما البلبره ديال الرياكسيو غتلقى الناس اللي كيبغيو الرياكسيو وهادشي ديال الراب يديروا ابوني سبسكرايب وكذا يدخلوا للانستغرام عجباتني هاد اللعيبات رجعوا وصلوا شي 100,000 زعما حنا قريب المهم مود داو ساكسا كنحطها في انستغرام تيزر وكنمشي في انستغرام في يوتيوب وكنترقدت في طوندونس شي سيمانه ولا كذا والمهم الدراري هذا ديزيام اكستريم من بروجي عندنا بابكري اللي صراحه بروجي ناضي الا بغيتي شي واحد تسمعو ما كيعرفش الراب وقلتي له باغي تسمعو الراب سمعوا عليك سمعوا بهذا البروجي هذا دونك بلا ما نطولوا الدراري كيف ما ديما لاكسيو ولا ما راه كتشوفنا تهبط لتحت ترش ما داك سبسكرايب وفعل جرس تلاحوا عندنا الانستغرام وهذا مرحبا بكم ولا هذا تما غتلقاونا ديما وندخلوا نتمزكوا باغي نسمع الراب 45 البرود هذاك 45 داير البرود مزيان سمعوا هاد لافيش كيف ما كتقول دون لا بلازا دون لا بلازا اولد سكول عندي مده ساكت يخسبوني ميت وانا حي عندي مده بزايد قاعد مبزق ما شفتش بوي يشوفوك مضروب يزيدو يقيسولك الجرح يشوفوك مضروب يزيدو يقيسولك الجرح سي سالو راب عاوتاني نبقى نقولها عاوتاني سي سالو راب البوم كامل اولد سكول اولد سكول اولد ماذا فاكين سكول قبل نقاو هادشي هذا انا عاود من الاول لان كيكون باين بالرجوله من الاول عندي مده ساكت يحسبوني ميت وانا حي عندي مده بزايد قاعد مبزق ما شفتش بوي يشوفوك مضروب يزيدو يقيسولك الجرح في بالهم الدروب وين بدا الطرح زيديني مشاكل يا دنيا روحيني كمك في وقت الغسره غير امك هي اللي تدقك ما تعرف صحيبك انا نقول شكون يضرك الكتابه يا خويا الضاك يا خويا الحرامي دوليكس 30 ثانيه صافي ختم ختم بالرجوله شوف دابا هذا هو المشكل دابا الناس اللي كيسمعوا الراب راه فاهمين بان هذا هو الراب هذا هو الاصل ديال الراب شي حاجه واحده اخرى راه شوف الاولد سكول كيبقى هو الراب خصك تكون دايز من الاولد سكول باش حيت كاينين شي دراري كيكونوا جداد كيبداو ديريكت بالتراب وداك النيو سكول العيبات اما الاولد ما كي خصك ضروري الاولد هو الاساس في وقت الغسره غير امك هي اللي تضمك نهار تعرف صحيبك انا نقول شكون يضرك لا ما تقوليش خويا انا اللي طحت ما لقيت حد رجعت ربي لا واحد قد ما تلم وما زلت واقف وحدي قاعد نفارع دعوي يما ديما مانع دي فوات بالي نرجع نديرهم الكل في الشرف في لابلاصه شكون اللي كان يجيب لهم الكل كنا نجيبو ابي ندورو بارتو في لافيل يا ولي خويا الضاك خويا الضاك مزك رابر ما بقاش قبل الرجله ديما كنا غير لي زوم شي اختار ولا زون وما بقيتش كي بكري وما بقيتش كي بكري عدت نخاف يوم ما قاعده تكبر حياتي كامله لبرا حابه ولدي عندها يكبر وانا نكبر غير في الباكي لهنا البوم يديني الزق قول لهم سبي ما صرفتش على الزق قاعده نخبي في البلاطه لازم نسبس نرجعوا لي هادي عرفتي قال واحد الجمله قال جمال هما واحد الجمله بعدا مريضه اللي هضر فيها على امه واحد اللقطه شنو بقيت كنسمع البرود ديك الضربه ديال هذيك راه كنت نهضر عليها في الاول هادي واعره بالرجوله كتحسب الفوري فايف خونا مقوي وما بقيتش كي بكري هادي وما بقيتش كي بكري عدت نخاف يوم ما قاعده تكبر حياتي كامله لبرا حابه ولدي عندها يكبر وانا نكبر غير في الباكي لهنا الدراري غنعاود هاد السطوره هاد جوج السطوره اللي ما بقيتش كيما كنت الواليده شفتها كتكبر وهي حابه ولدي عندها يكبر حابه زعما ولدها يكبر عندها يكبر لا ولده زعما ولده هو حابي عند امو عند جده يكبر اسمع ما بقيتش كي بكري عدت نخاف يوم ما قاعده تكبر حياتي كامله لبرا حابه ولدي عندها يكبر وانا نكبر غير في الباكي لهنا البوم يديني الزق
قولهم سبي ما صرفتش على الزغن قاعد نخبي في البلاطة لازم نتشاكي مطاطا تصبر على هبالي كيما صبرت عليا ماما عايش ديب حياتي ديب كيما الضوك ما نحكيش في النار دراري شوف انا رابنا عشاق الاولد سكول راه الاولد سكول شوف اعطيني غير الاولد سكول كنت مزك كنحس بواحد لادوز داخله لي لهنا ضرب دم مو يخرج له الاولد سكول اولد سكول اصاحبي شوف الاولد سكول كيخليني نعيش نحس بداك الشيء اللي كيقول الراب الصراحه ما بقاش الاولد سكول اصاحبي راه هو الراب ما بقاوش كيديروا الروابط وصافي بالي كيما صبرت عليا لا ماما عايش ديب حياتي ديب كيما الضوك ما نحكيش في النار هيك حياه فنان بلاد زبي طلع راسك يدفنوك دي البك يا حسدوك مد لامان يدغروك تعيش راجل يكرهوك ربع وجوه ما عنديش والتمثيل ما نحبوش طاك انا بحالك اخويا جوه ما عندي وتا حنا بحالك حتى حنا راه فاش كتكون الحاجه زوينه كنقولوها ما عندناش مع داكشي ديال علاش السد الوجه لا كدا باش حيت دابا واحد اللعيبه غنوضحها مع حدنا وقفنا بزاف ديال صحاب الرياكشن ماشي زعما انا كنحترم صحاب الرياكشن كامل واخا تشوفونا كنضحكوا داكشي كامل راه كنضحكوا ولكن كنحترم اي واحد كيدير شي لعيبه كنحترمو وكاينين شي صحاب الرياكشن كيخافوا زعما يقولوا الحقيقه مثلا كيكون مثلا شي تراك بنادم لاح وخاري ما كيخافوا على لي زابوني وكيخافوا على بزاف ديال اللعيبات كنحترموا راه فاهمين حنا داكشي كل واحد والمبادئ ديالو هذا ما كان الدراري ايوا سدينا هاد القوس هذا حقيقه في دقيقه في بلاد زبي طلع راسك يدفنوك دي البك يا حسدوك مد لامان يدغروك تعيش راجل يكرهوك ربع وجوه ما عنديش والتمثيل ما نحبوش والخاين نعطيه وسكار كيما ياس ما بقاوش معايا لي دارني صالو بار وحدي نومي كوي مدرح كارو في لاتور نرجع كي راكنار نسلح كي لالبار نرجع كي راكنار وني عبالي مشهم قد صاحبنا مول مول البرو لعيبات 45 هربان هربان دار له داك الشيء ناضي خدمه نقيه داك الشيء مع الليريكس مع خدمه نقيه بالرجل الاحمر شوف الكمان جات تما ولا كيضربوا الكمان دابا في البرود راه كيضربوا الكمان كاين الكمان كراك نار مسلح كي الالبان ولي نقربع كي الخطاب وني عبالي مشهم قدها عجل صبط نورمال يمدها زبي دي شافوكنا نتبعهم نروح بعشرة زير وانا حاب نصطالي في النورفيج باش لاكوطا زير دراري بغيت غير نلقى شي تراك خارف هاد فهاد الاو بي ولا شنو هاد الالبوم ولا هاد البروجي تراك ناضي واعر تراك تشوف تراك ينسيك في تراك داكشي غادي والليفل كي ديما كيطلع النيف ديما الالبومات الصراحه كتلقى شي تراك فيهم عيان داك مين دينا داك مازال ما شفتش شي تراك ضعيف كل تراك كنقولوا هذا هو اللي يكون خارم ما كيخلينا ما نقولوا كيزيد يطلع تراك داك خدمه نقيه خدمه نقيه ديال بصح ويحترم عليه سير اخويا ريانا بروفي ريانا ضربنا لاكاكول مش في كليب لا قبل كوفيد مربحنا والو بتي شكون اللي قالك سوفيد ما نعرفش الحبسه دم الدعوي يما اوفيس ستر ربي وقادليس قادليس الحركه ولا سكون حركه ولا سكون الا باذن الله باذن الله لا يكلف الله نفسا الا وسعها الحمد لله رجال العز ما قلتش يكون الملائكة ما عرفوش شنو يقيدوا لك الضاك والله الا الملائكة داخو اخي ضوختيه وما خيدك فهاد اللعيبه ما عرفوش شنو يقيدوا لك من الرهق مع هاد الغناء مع دخلتي لهم معاك زاد ولكن هادي شوف داكشي ناضي بروجي هربان ديال بصح بالرجوله داك ما كيجيني ما هاد البروجي ما خداش حقه فاش كنشوف لي في اللي فيه وكدا ما ولكن شوف ما كنفهم هاد القضيه هادي لان البوبليك ديال الراب قليل باش نتفاهموا على هاد اللعيبه الدراري البوبليك اللي كيبغي الراب الراب كنهضرش انا على انواع اخرى ديال الموسيقى اللي كيبغي الراب راه قليل بزاف دونك فوالا الدراري هادشي اللي كاين هاد النهار سالا التراك شنو هادشي صافي حبس سالا التراك سالا التراك ما خلينا ما نقول الصراحه تراك ناضي مقوي هادشي اللي كاين الدراري دابا المشكله اللي عندي انا حاليا هو التراك هذا التراك سمعته اولد سكول وانا عارف لان حيت شي لعيبه بدلا على الراب عاوتاني المهم داكشي نقولو عاوتاني هضرتو عاوتاني اللي عجبنا اللي ما عجبناش نهضروا حاجه شوفوا الدراري الفيديو ان شاء الله